سلام سلام نعنوعاتي وحباباتي وخياتي، كي راكم دايرين نعنوعاتي؟ راكم ملاح؟ لاباس؟ صحتكم بخير؟ اليوم غادي جبت لكم لا وصفه لم يحزن، بصح تتبيلات تاع الدجاج، تاع الكفته، توابل الكاري، التوابل المكسيكيه، ما تامنوش راسكم. المهم نبداو بالتوابل المكسيكيه. ورقة وستيلو سيداتي انساتي حلوياتي انيقاتي جميلاتي الرائعات تاعي، ورقة وستيلو وماركو ماركو ماركو. نبداو بسم الله يا ربي بسم الله. عندنا مغرف تاع بصل مرحي، مغرفه كبيرة بصل مرحي، voilà، مغرفه كبيرة بصل مرحي، مغرفه كبيرة ثوم مرحي، مغرفه كبيره، ها المغرفه اللي كيلت بها ثوم مرحي. تبغي تزيدي، انا نعطيك العبر بالمغرف، تبغي تزيدي تبغي تنقصي تبغي، انت حره، المهم انا نعطيك العبر. عندي مغرف تاع فلفل اسود، ماشي معمره مليح باش ما يجيكش حار، هذا كاع مغنيه déjà حليتها دروك. عندنا مغرف مايزينا، مغرف كبيرة مايزينا ياك. عندنا مغرف فلفل احمر، مغرف فلفل احمر، فلفل حلو كما نقولوا نتوما الديرين يقولوا العكريات. عندنا مغرف، لكن ندخل في المغرف الصغيرة. عندنا الصبر تشوف عليا القرفه يا ربي بسم الله. التوابل تاعي جبتها من الصباح. عندي مغرف هكا صغيرة قرفه، ما تكثريش هكا بهذه المغرف قرفه. عندنا ثاني مغرف بهذيك الصغيرة قرنفل مرحي ياك راكم وقع. باش نزيدو معاها مغرف كبيرة كمون. بسم الله يا ربي. خلطيهم كاع هكا سيدتي الحلوة. من الاحسن نجيب صفايه نصفيهم باش يتخلطوا بيا. صبروا نجيب صفايه، وراهي جبت صفايه. ان شاء الله نكون واضحة، انا قلت لكم غير بالهداوه التوابل اش ديري فيها. هذه التتبيله المكسيكيه صح اخواتاتي. voilà هاي صافي، هذا ما نرميش، غادي نرجعها هنا عادي توابل. نشوف هذه قلنا التتبيله المكسيكيه، دوك نعمرها في البلاره ونحطها على الجهة ونروحوا لتتبيله واحدة اخرى، واحد الريحة ولا اروع. كملنا مع الاولى، نجوا للتتبيله تاع الكاري. ركزوا مليح سيداتي حلوياتي. بسم الله. مغرف كبيرة قصبر مرحي. استغفر الله يا ربي الغفور. عندنا مغرفه صغيرة رند مرحي، ورق تاع الرند يابسين ومرحيين، مغرف صغيرة. نزيدو مغرف صغيرة زريعه البسباس مرحيه. نزيدو مغرف توم مرحي. اش درنا؟ درنا مغرف زريعه القزبر مرحيه، مغرف زريعه، مغرف صغيرة زريعه البسباس، مغرف صغيرة رند مرحي، ومغرف كبيرة توم مرحي، مغرف صغيرة هيل مرحي، حب الهيل تبع كاع هذو كاع تلقاهم عند اللي يبيعوا التوابل. مغرف صغيرة قرنفل مرحي. حنبوكم ركزوا معايا كي راني نهضر وش راني نقول التوابل وكتبهم. انا normalement ندير المغرف صغيرة حلبة، بصح انا ما عنديش الحلبة وما نبغيهاش. اللي عندها الحلبة دير الحلبة، راني نقول مغرف صغيرة كيما كا حلبة، مغرف صغيرة قرفه، مغرف صغيرة قرفه، راني نقول ونعاود. مغرف فلفل احمر، فلفل عكري، فلفل حلو ماشي حار، مغرف كبيرة كركم، مغرف كمون، ومغرف فلفل اسود. ورا فلفل اسود مغرف كبيرة. قلت لكم هنا انا خصني الحلبة، ما عنديش وما نبغيهاش، ما نبغيهاش بزاف. نخلطو كلش مع بعض. ما تصفوهاش، تعرفوا عليه، بصح عادي صفوها شو باش تخلط غاية ايوا، باش وهذاك شغل الجلخ تاع الهيل ما تقيسيهمش، الهيل يجي هكا شغل ماشي مرحي رطب، كون فاهمين الشيرات. المهم نصفيها ونرجع مع خياتي. شوفوا انا صفيتها غير باش تخلط. ها هذا تاع الاخر نعاود نرجع، هذا غير تاع الهيل. ها المهم غادي نعمرها في بلاره ونرجع مع تتبيله واحدة اخرى ان شاء الله. دروك نجو للتتبيله تاع الدجاج اللي ما نخدم بها ونقول لكم وتسقسوني نقول لكم شنو غنديرها لكم. بسم الله، دوك نديرها لكم. انا راهي عندي شوية بصح باه يزيد عليها رمضان ان شاء الله. عندي مغرف تاع ثوم مرحي، مغرف كبيرة بصل مرحي، مغرف زنجبيل، مغرف فلفل احمر حلو، مغرف صغيرة كمون، مغرف كبيرة قزبر مرحي. يا ربي تكونوا تفهموا عليا برك، حبوكم ديروا وقاو سيروا كي. مغرف صغيرة هيل مرحي، مغرف كركم كبيرة، مغرف صغيرة قرفه. وانا ما عنديش جوز الطيب، شوفوا زيدوها جوز الطيب، هذا ما كان. دوك نكمل معاكم ان شاء الله. ومغرف فلفل اسود، قلت لكم جوز الطيب انا ما عنديش ومانيش طايقة نخرج نشري، من بعد نزيدها هكا. خلطوهم كاع مع بعض، واحد التتبيله رائعة رائعة، انا نخدم بها، نخدم بها هي اللي عندي، نخدمها مرة في العام ما نزيدش. انا عطيتك العبار بالمغرف اختي، سي بالمغرف، لا بغات مغرف صغيرة سي، الا عجبتك دوبلي الكمية ماشي مشكل. هذه تتبيله الدجاج. دروك الشيرات نجو للتتبيله تاع الكفتة تاع ال viande hachée. المهم انا نعطيكم وانتوما ادعوا لي برك. عندنا مغرف تاع توم مرحي ونزيدو معاه قدرت كلش الشيرات حي حي، مغرف بصل مرحي، كل وين كاين نعناع كاين شباب هكا، مغرف بصل مرحي. عندي مغرفة كبيرة قزبر مرحي، مغرفة كبيرة كمون، مغرف فلفل أحمر حلو، مغرف زنجبيل، مغرف فلفل أسود، مغرفة صغيرة زعتر مرحي، مغرفة صغيرة زعتر مرحي، مغرفة صغيرة نعناع يابس، ومغرف كبيرة معدنوس يابس. voilà ونخلط كلش مع بعض. هذه تاع ال viande hachée. هكا توجدي التوابل تاعك قبل التتبيله تاعك كاع قبل رمضان، في رمضان غير تبلي وطيبي سيدتي الحلوة. voilà كملنا مع التتبيلات. وحده قالت لي وريني شنو ديري في la chapelure. la chapelure نحمصها ونطحنها عادي كما تعرفوا، بصح انا نتبلها، ندير لها الكمون، تقعد لي بالعامل ما يصرى لها والو. ندير لها توم مرحي، بصل مرحي، تعرفي كي تقلبيها الصوالح المعقوده كاع تاع كي تجي دايرة السليمة. يا الله ندير لها الكركم تاني مليح، البصل المرحي، نديرها الزنجبيل، راس الحانوت كمية معتبره، نديرها الرند مرحي، نديرها الفلفل الاسود، نديرها زريعه القزبر كمية معتبره، نعطرها غاية. دوك نزيدها مرات نديرها الملح، اليوم ما جبتش الملح من الكوزينة، فلفل احمر حلو، اليوم نخلط كلشي مع بعض. دايرة الكمون، دايرة درت الكمون الشيرات والله ماني عاقلة، عندي شوية كمون، بعد ما درتش كنت درت هكا ونخلطها مليح مليح. تكون واجدة للمعقوده باش تمضي فيها les escalopes اللي بديريها ديريها بها، تجي ولا اروع ولا اروع متبله، ما تامنيش راسك. voilà شوفي حتى ال couleur تاعها تبدلت من التوابل. ديريها في بيدو ولا في حاجة مهم محكمة الغلق وما تخافيش عليها، تقعد لك هيهات. voilà تتبيله الدجاج هي اللي معنا، توابل مكسيكيه، توابل تاع الكاري والتوابل تاع الكفتة. ان شاء الله نكون فتكم ان شاء الله يا ربي. مهم ريحه رمضان راهي تنوني هنا. مهم اللهم بلغنا رمضان حنا وانتم يا ربي بخير وعلى خير. شوفوا التوابل، شوفوا كيما تباع في الحانوت، نفس اللون ونفس. المهم نتلاقاو في ساعات خير ان شاء الله. اللهم بلغنا رمضان حنا وانتم بخير وعلى خير. تهلاو لي في رواحكم، نبغيكم ونموت عليكم. شكرا على الدعم تاعكم، ربي ما يحرمني منكم ان شاء الله.